ما قلت لها مليح حابة تزوج جيت تخطبني راني بلديه المراديه. كل واحد يحوس على زوج صالح وواحد يحوس زوجة صالحة. ان شاء الله يا ربي. انا كل سبحان الله سبحان الله، حوسوا على الزواج، زوجه صالحه، ربي رزقنا بالزوجه الصالحة. انت هذا راه عطاه لك رب العالمين من السماء حبط لك. مهر الزواج، الرسول عليه الصلاة والسلام خديجة، على بالكم واش دارت خديجة؟ كيفاش تزوج سيدنا محمد والحالة خفيفة وانتيك وانا اللي حابة تزوج، قلت لهم ما قلت لهم اللي حابة تزوج جيت تخطبني راني بلديه المراديه تعطينا سكنه البلدية ويتهلاو فينا ونولوا عايشين à l'aise في الخلوي. قلت لهم انا باش نمد المهر وكذا وحاجه خشينه ولا لا 100 مليون لا لا 200 مليون لا لا دير لي داري وحدي لا لا دير لي طونوبيل، ما نتزوجش هكذاك خويا، اللي تزوج جي تخطب و c'est bon. سبحان الله سبحان الله، حوسوا على الزواج، زوجة صالحة، ربي رزقنا بالزوجة الصالحة. قدامكم ما تحبش توري روحها، هايلي قلت لي ما نبانش معليش نهضر كلمة زوج وما نبانش. سبحان الله سبحان الله، ربي كي حاب يرزقك زوجة صالحة الحمد لله سبحان الله. هايلك ما قدرتش نهضر، نحشم. نحشم. هضري انت، هذا راه عطاه لك رب العالمين من السماء حبط لك، هذا الزوج صالح، هذا راه يحوس على بنت فاميليا. الحمد لله، كل واحد يحوس على زوج صالح وواحد يحوس زوجة صالحة. ان شاء الله يا ربي. انا نقول لك، انا ندعيكم كلكم ان شاء الله ربي يكسر كل التعسير بيناتكم هكذا ان شاء الله. ان شاء الله يا رب العالمين، هذه هي الزوجة الصالحة يا حبيبي، بالبركة عليكم ان شاء الله يا رب العالمين. قال لي دعوه الخير تاع والديك، دعوه الخير تاع الناس الصالحة، الله يبارك والحمد لله. ادعوا انه ان شاء الله يدير عيش كما لازم. امين يا رب. لا لا ماشي تروحي مع دوكا ما لهنا مليون لهنا لهنا والاخلاق الصلاة الدين هذيك هي. سبحان الله، فاميليا ولا غنيت فاميليا، سبحان الله الحمد لله ولا غنيت طيبة. الحمد لله، اقسم بالله يا خاوتي، ربي اقسم بالله سبحان الله دمعة طيح حالي. ربي يحفظكم وان شاء الله ربي يحفظك عمو، ربي يحفظك بالبركة، يعطيكم الصحة، بالبركة علينا ان شاء الله، ربي يحفظكم يعطيكم ما تمناو ان شاء الله، يعطيكم الصحة. صح.